الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا صفي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا مكي الله، الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله، الصلاة والسلام عليك يا مدني الله، الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله، الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله، الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله، الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله، الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله، الصلاة والسلام عليك يا حجة الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة، الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي، الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي، اللهم أصلي على محمد سيد المرسلين، اللهم أصلي على محمد سيد النبيين، اللهم أصلي على محمد سيد المؤمنين، اللهم أصلي على محمد سيد المتقين، اللهم أصلي على محمد سيد الصالحين، اللهم أصلي على محمد سيد المصلحين، اللهم صل على محمد سيد الصادقين، اللهم صل على محمد سيد المصدقين، اللهم صل على محمد سيد الصابرين، اللهم صل على محمد سيد الشاهدين، اللهم صل على محمد سيد المشهودين، اللهم صل على محمد سيد المرابطين، اللهم صل على محمد سيد المنجين، اللهم صل على محمد سيد المفلحين، اللهم صل على محمد سيد المجيبين، اللهم صل على محمد سيد الزاهدين، اللهم صل على محمد سيد التائبين، اللهم صل على محمد سيد الخائفين، اللهم صل على محمد سيد العاطفين، اللهم صل على محمد سيد الباكين، اللهم صل على محمد سيد القائمين، اللهم صل على محمد سيد الراكعين، اللهم صل على محمد سيد العاطفين، اللهم صل على محمد سيد القائمين، اللهم صل على محمد سيد الراكعين، اللهم صل على محمد سيد الساجدين، اللهم صل على محمد سيد المصلين، اللهم صل على محمد سيد القارئين، اللهم صل على محمد سيد القاعدين، اللهم صل على محمد سيد الأزهدين،
اللهم أسقني على محمد سيد الموقنين اللهم أسقني على محمد سيد المناجين اللهم أسقني على محمد سيد القانعين اللهم أسقني على محمد سيد الحافظين اللهم أسقني على محمد سيد الجائعين اللهم أسقني على محمد سيد الحامدين اللهم أسقني على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناذرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المصدورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الذاكرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعدين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين
اللهم اسقني على محمد سيد البازلين اللهم اسقني على محمد سيد الأجودين اللهم اسقني على محمد سيد المتعبدين اللهم اسقني على محمد سيد المستمعين اللهم اسقني على محمد سيد المقوبين اللهم اسقني على محمد سيد المحودين اللهم اسقني على محمد سيد المفرحين اللهم اسقني على محمد سيد المقتربين اللهم اسقني على محمد سيد المتقابلين اللهم اسقني على محمد سيد المسبحين اللهم اسقني على محمد سيد المقدسين اللهم اسقني على محمد سيد المغتلين اللهم اسقني على محمد سيد المامولين اللهم اسقني على محمد سيد المحققين اللهم اسقني على محمد سيد المدققين اللهم اسقني على محمد سيد الداعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم أسقني على محمد سيد المرسلين اللهم أسقني على محمد سيد النبيين اللهم أسقني على محمد سيد المؤمنين اللهم أسقني على محمد سيد المتقين اللهم أسقني على محمد سيد الصالحين اللهم أسقني على محمد سيد المصلحين اللهم اسقني على محمد سيد الصادقين اللهم اسقني على محمد سيد المصدقين اللهم اسقني على محمد سيد الصابرين اللهم اسقني على محمد سيد الشاهدين اللهم اسقني على محمد سيد المشهودين اللهم اسقني على محمد سيد المرابطين اللهم اسقني على محمد سيد المنجين اللهم اسقني على محمد سيد المفلحين اللهم اسقني على محمد سيد المجيبين اللهم اسقني على محمد سيد الزاهدين
اللهم اسقني على محمد سيد التائبين اللهم اسقني على محمد سيد الخائفين اللهم اسقني على محمد سيد العاطفين اللهم اسقني على محمد سيد الباكين اللهم اسقني على محمد سيد القائمين اللهم اسقني على محمد سيد الراكعين اللهم اسقني على محمد سيد العاطفين اللهم اسقني على محمد سيد القائمين اللهم اسقني على محمد سيد الراكعين اللهم اسقني على محمد سيد الساجدين اللهم اسقني على محمد سيد المصلين اللهم اسقني على محمد سيد القارئين اللهم اسقني على محمد سيد القاعدين اللهم اسقني على محمد سيد الازهدين اللهم اسقني على محمد سيد الموقنين اللهم اسقني على محمد سيد المناجين اللهم اسقني على محمد سيد القانعين اللهم اسقني على محمد سيد الحافظين اللهم اسقني على محمد سيد الجائعين اللهم اسقني على محمد سيد الحامدين اللهم اسقني على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المصطهرين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الزافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين
اللهم اسقني على محمد سيد المورودين اللهم اسقني على محمد سيد المقبولين اللهم اسقني على محمد سيد المشتاقين اللهم اسقني على محمد سيد العاشقين اللهم اسقني على محمد سيد المعشوقين اللهم اسقني على محمد سيد العارفين اللهم اسقني على محمد سيد الواعدين اللهم اسقني على محمد سيد المذكورين اللهم اسقني على محمد سيد المنعمين اللهم اسقني على محمد سيد المعظمين اللهم اسقني على محمد سيد المبلغين اللهم اسقني على محمد سيد المنادين اللهم اسقني على محمد سيد المؤدبين اللهم اسقني على محمد سيد المفسرين اللهم اسقني على محمد سيد المعلمين اللهم اسقني على محمد سيد العاقلين اللهم اسقني على محمد سيد البازلين اللهم اسقني على محمد سيد الأجودين اللهم اسقني على محمد سيد المتعبدين اللهم اسقني على محمد سيد المستمعين اللهم اسقني على محمد سيد المقوبين اللهم اسقني على محمد سيد المحودين اللهم اسقني على محمد سيد المفرحين اللهم اسقني على محمد سيد المقتربين اللهم اسقني على محمد سيد المتقابلين اللهم اسقني على محمد سيد المسبحين اللهم اسقني على محمد سيد المقدسين اللهم اسقني على محمد سيد المغتلين اللهم اسقني على محمد سيد المامولين اللهم اسقني على محمد سيد المحققين اللهم اسقني على محمد سيد المدققين اللهم اسقني على محمد سيد الداعين